اللهم بارك لنا فيه وزدنا منهم. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منهم. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منهم. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منهم. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منهم. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه.
اللهم بارك لنا فيما رزقتنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما شاء الله ولا قوة إلا بالله أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه اللهم بارك لنا فيما رزقتنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما شاء الله ولا قوة إلا بالله أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه اللهم بارك لنا فيما رزقتنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما شاء الله ولا قوة إلا بالله أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه اللهم بارك لنا فيما رزقتنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما شاء الله ولا قوة إلا بالله أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة